والآن مع بحر من بحور الكلمات وسحر النغمات والقصيدة الشعرية والطالب محمد راشد. أقدم على مسامعكم قصيدة كلنا حراس لمؤلف القصيدة الشاعر المهندس محمد راشد، وأهديها إلى شهيد الوطن الرائد الطيار أنطونيوس عبدالله بالجيش المصري. كلنا حراس. أدن بيدور على المدنة ترد كنيسة بالأجراس، كتاب في كتاب بنحرسها، وده مسلم وده مسيحي، ولادي كلهم حراس. أنا المصري وليا في التاريخ نبراس، بحب بلادي وهضبها ولون الجمح في ترابها، وحنا ومينا ومحمد وبتعطر بحب الناس. أنا المصري وليا في التاريخ نبراس، بحب وجودي جواها وحب وجودها جوايا، ولو تطلب فانا فداها راح اخزل من الضلوع متراس. انا المصري وليا في التاريخ نبراس، عجيبه بلادي والاعجب نفوس الناس، مسامحه وسمحه وسماحه، تلاقي الشيخ على المنبر وتلاقي السيس على الساحه، تلاقي ميري بتسلم على عيشها في اعيادها، وتلقى فاطمة بتعيد على تريزا في كل غطاس. أنا المصري وليا في التاريخ نبراس، كتاب في كتاب بنحرسها، وده مسلم وده مسيحي،